اول شي عندي لحم، ما ببهره وايد عشان ما يروح طعم اللحم، بس شويه بنحط شويه صويا صوص حق الطعم، شويه جوز الطيب، فلفل اسود وملح. عقب ما تمسحون الخلطة كلها في هالشي واللحم كله، تحطونه في الثلاجة لمدة 3 ساعات عشان يتخمر عدل ونرجع لكم. عقب ما نحط اللحم في صينية الفرن، تبدون توزعون الخضرة اللي تحبونها. طبعا الأونيونز من الأشياء اللي وايد يحبونها الإماراتيين. نحط شوية كاروت والبطاط، والحين طبعا بستخدم زيت نور لأنه خفيف وخالي من الدهون المتحولة، وهالشي معروف في زيت نور. وبعد ما حطينا الزيت خلاص أكلتنا صارت تقريبا جاهزة. نغطيها بالألمنيوم عدل. وبعد ما سكرناه بالألمنيوم عدل نحطه في الفرن على حرارة 180 إلى 220 لمدة ساعة. والحين بعد ما سخن بنحط الزيت، زيت نور صحي وألذ. وبعد ما يسخن الزيت شوي نبدأ نحط البصل، خليه يطبخ شوي لين ما ياخذ اللون الذهبي. نضيف اللحم المفروم. طبعا بدأ البصل ينطبخ فبنضيف عليه اللحم المفروم. اعتقد نحتاج بعد شوي. نضيف له شوية ملح، فلفل اسود وجوز الطيب. نزيد بعد شوية بهارات، فلفل احمر، شوية كمون، نزيد اكثر فلفل احمر وملح. نبدأ نطبخهم. بعد ما تحسون ان اللحم خذ لون وخذ كفايته من الطبخ، تضيفون عليه العيش. بعد ما تحسون ان العيش طبخ وبدا يستوي لونه شوي اسمر، تحطونه في جدر ثاني وتسكرونه عشان يطبخ. بعد ساعة ونص تقريبا في الفرن نطلع اللحم بعد ما تأكدنا انه هو طبخ، والعيش بعد عندنا طبخ. الحين اتس تايم ان نقدمه للأكل. الحين بعد ما حطينا العيش نحط اللحم فوق ونبدأ نوزع الخضرة عشان تعطي شكل وطعم ألذ.